في عام 146 للهجرة نظر الخليفة العباسي أبو جعفر المنصور إلى شكل بناء المدن الإسلامية، فرأى الفسطاط مستطيلة وصنعاء بيضاوية، أما القاهرة على شكل مربع، ليتفتق ذهنه عن بناء أول مدينة في الإسلام على شكل دائري، فكانت مدينة السلام التي باتت اليوم بغداد، وبنى في قلبها قصر الخلافة والمسجد ودواوين الإمارة. هدف المنصور كان تحصين مركز حكمه بأسوار دائرية تقيه صولة الأعداء، لكنه لم يكن ليعلم أن فكرته لبغداد كلها ستزحف بعد أكثر من 1000 عام إلى منتصفها باسم المنطقة الخضراء، لتغدو أكثر المناطق تحصينا في العاصمة العراقية ومقر السادة والزعماء والأثرياء والسفارات والمؤسسات الدولية، حتى جاء وقت كان أحد أحلام العراقي العادي دخول هذه المنطقة، بعد أن اعتقد كثير من أبناء الرافدين أنها ليست إلا نموذجا مصغرا للجنة، بينما يحيا بقية العراقيين في جهنم ما ترى ما من باقي البلاد، إذ لم يكن يسمح للعراقي العادي دخول المنطقة الخضراء حتى وقت قريب. الأمر بدأ بشكل غير معلن منذ عهد حاكم العراق المطلق منذ الثمانينيات حتى 2003 صدام حسين، حين بنى مركز حكمه الدائري في منطقة الكرخ التي باتت جزءا من المنطقة الخضراء أيضا مع الاحتلال الأمريكي. لكن منع العراقيين من هذه الجنة بات حينها حقيقة مقننة ومعلنة، الأمر الذي استمر في حقب للحكومات العراقية المتتالية، ما جعل هذه المنطقة الخضراء التي تعرف أيضا بالمنطقة الدولية أو كرادة مريم هدفا لكل قصف أو تمرد يستهدف زعزعة الحكم وإقلاق أولي الأمر من محتلين وحكام. فما هي المنطقة الخضراء؟ ربما حان الوقت لتجول بها وتشاهد كل أسرارها. الفخامة بحضن دجلة. على الضفة الغربية لنهر دجلة في جانب الكرخ تقع المنطقة الخضراء بين حي القادسية وحي الكندي غربا وجسر الجمهورية ومنتزه الزوراء شمالا، وتعبر حدودها إلى جانب الرصافة، حيث تسيطر على الجزء المحيط بالجسر المعلق في جهة الكرادة الشرقية، لتشغل مساحة 10 كيلومترات مربعة على شكل دائري في قلب بغداد. وجراء وجود أكبر عدد من أشجار النخيل بالعراق فيها سميت المنطقة الخضراء، ويحيطها سور من الإسمنت الصلب المقاوم للتفجيرات بارتفاع 17 قدما وسماكة قدم، تعلوه الأسلاك الشائكة على امتداد عدة كيلومترات، وتشرف عليه نقاط مراقبة مسلحة تتبع لسيطرة قوات التحالف، ليضيف هذا الحزام الأمني للمنطقة الخضراء المزيد من التأمين ويعطيها وصفا بحيث أصبح يطلقه سكان بغداد عليها وهو الفقاعة، ليعبر عن عزلة المنطقة وانقطاعها عن محيطها، رغم أن للمنطقة الخضراء 4 منافذ، لكن تتولى حمايتها قوات خاصة. يطل المنفذ الأكثر أهمية على الحي الدولي وبه القصر الجمهوري، حيث كان يقيم الرئيس العراقي الأسبق صدام حسين وبعض الوزارات، بالإضافة إلى سفارتي أمريكا وبريطانيا والمباني الإدارية، بالإضافة إلى بعض المجمعات السكنية للعاملين والموظفين التابعين لهذه المؤسسات. ومن أهم معالم المنطقة الخضراء قوس النصر الذي يجسد قبضة صدام حسين على العراق، إذ يعد أحد أبرز معالم ساحة الاحتفالات الكبرى ونصب الجندي المجهول وقصر السلام، إضافة إلى قصر المؤتمرات الذي بات بناية لمجلس النواب العراقي، كما تضم الجسر المعلق وفندق الرشيد ومستشفى بن سينا وساعة بغداد التي كانت مقرا لمحكمة صدام حسين ومعاونيه، ومنها صدر حكم الإعدام ونفذ بحقه يوم 31 من ديسمبر عام 2006. المنطقة الخضراء تضم أيضا قبر مؤسس حزب البعث ميشيل عفلق،
ويعد المدخل الرئيس للمنطقة من جانب دجلة، ويسمى جسر 14 من يوليو، وهو اسم يشير إلى التاريخ الذي وصل فيه النظام السابق إلى السلطة، بينما يطل منفذ آخر على حيي كرادة مريم والقادسية الراقيين، حيث تقع المئات من الدور السكنية والفلل الفاخرة لأثرياء ومسؤولي العراق. ولم يكن اختيار المنطقة خبط عشواء، إذ يحمي نهر دجلة الجانب الجنوبي والشرقي من المنطقة، فيما تتكفل الأسوار المرتفعة من الجوانب المتبقية بمنع أي دخيل. في عين الأمريكان. رغم أن الغزو الأمريكي للعراق في عام 2003 كان قائما على اتباع خطة الصدمة والرعب من خلال تكثيف القصف على المناطق الحيوية لإخضاع صدام بوقت قياسي، وبالتالي كان من المنطق ضرب منطقة الكرخ مركز حكم صدام، إلا أن المفاجأة أن الأمريكان لم يستهدفوا في أي مرة بشكل مباشر هذه المنطقة، قبل أن تعلن قوات التحالف في أبريل من عام 2003 أن اختيارها وقع على المنطقة الخضراء لتتمترس فيها كونها أكثر المناطق أمناً. وحين دخلها الأمريكيون لم تكن المنطقة خالية، بل وجدوا في المنطقة نحو 3000 وحدة سكنية مأهولة، ما حدا بجيش الاحتلال وقتها طرد أصحابها لتأسيس ما يسمى بالمنطقة الخضراء، ومنحت الحكومة أصحاب تلك المنازل مبالغ مالية كبدل إيجار ثمنا لإشغال منازلهم. كما بنى جاي غارنر رئيس فريق إعادة الإعمار مقره في القصر الجمهوري السابق، كما تم السيطرة على البيوت الأخرى من قبل مجموعات من المسؤولين الحكوميين والمقاولين من القطاع الخاص. وأخيرا استقر حوالي 5000 مسؤول ومقاول مدني في المنطقة الخضراء، ما جعل المنطقة أكثر تجمع مغر لقصف كل الجماعات المسلحة العراقية المناوئة لأمريكا، لتتعرض المنطقة الخضراء منذ استقرار قوات التحالف والحكومة الانتقالية فيها إلى سلسلة متواصلة من التفجيرات والقصف الصاروخي والمدفعي. وبعد انسحاب القوات الأمريكية من العراق في نهاية عام 2011 تم تحويل العديد من المنشآت في المنطقة الخضراء إلى الحكومة العراقية، مع بقائها قاعدة للمتعاقدين العسكريين الغربيين ومقرا للسفارات الأمريكية والبريطانية والأسترالية والمصرية، إضافة إلى الموظفين الدبلوماسيين الدوليين وأسرهم وفيلات الموظفين المهمين الآخرين، بما في ذلك رئيس الوزراء العراقي وأعضاء مجلس البرلمان وكبار الشخصيات والشركات الخاصة والحكومية المهمة. وحتى اليوم ما زال الجيش العراقي يتولى تأمين المنطقة الخضراء مع مساعدة من بعض القوات الخاصة. ورغم أن الحكومة العراقية فتحت منذ أكتوبر عام 2015 مناطق محددة من المنطقة الخضراء لعموم الشعب العراقي مع بعض القيود، ثم عادت في ديسمبر 2018 لفتح أجزاء منها أمام الشعب دون قيود للمرة الأولى منذ أكثر من 15 عاماً، إلا أن معظم مناطق المنطقة الخضراء ما زالت محرمة على عموم العراقيين حتى اليوم. وأنت برأيك، هل تبرر الضرورات الأمنية تحريم مناطق محددة على الشعب؟ أم أن من حق كل مواطن التنقل في أي مكان يريده من ربوع أرضه ووطنه؟